توتي خيتا توتي، توتي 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 خيتا توتي. ايه كيف حالك خيتا؟ كل يوم تسألني نفس السؤال، كيف حالك خيتا؟ كيف حالك خيتا؟ شو كيف حالي يعني؟ شو بدي يكون حالي يعني؟ منيحة. لزت من هالسؤال هذا. شو هاد؟ حالك كيف حالك؟ مين ما عم نلعب هون؟ مرحبا فوزي مازو توتي. اهلين دينا. عندي خبر كتير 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 حلو. بدكم تسمعوه؟ اجا من بريت البلاد مخرج كتير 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 مشهور، اسمه ابو اكشن. ابو اكشن ما غيره؟ إيه بس مين هو هذا ابو اكشن يعني؟ مين يعني هذا ابو اكشن؟ هذا مخرج كتير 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 مشهور، اجا لهون عشان يدور على ممثلين لفيلمه الاجنبي. بس احنا شو خصنا؟ احنا شو خصنا؟ شو؟ مش قلتوا بدكم تمثلوا بفيلم عالمي؟ حابين، بس احنا شو خصنا يعني؟ حابين، بس يعني احنا شو خصنا؟ ما هو عم بيعمل امتحانات اسا لممثلين من هون لفيلمه. حلو، بس احنا شو خصنا؟ حلو، بس احنا شو خصنا؟ يعني اذا بنعمل الامتحان ممكن نقبل ونمثل بفيلمه. بس مندلينا احنا شو خصنا؟ خصنا شو؟ Next اللي بعده تيتا فوزية. شلبي شلبي حبايبي تيتا فوزية، حبايبي تيتا فوزية. Stop. سبينا والمالك ابو اكشن على العافية. اخلا بس اخلا. هلين بالمهلي. انت عارف انت بيعمل هون؟ شلبي شلبي حلو. انت بيعرف انجليزي؟ انا بعرف كل شيء ما عدا هذا الانجليزي. انت بيعرف فرنساوي؟ الا بعرف كل شيء ما عدا هذا الفرنسي. انت بيعرف مثل برا؟ ايه عايش بتصيح ابو اكشن؟ برا. مش سامعه، علي حسك. اطلع برا. طيب بتصيحش بالاذن حبايبي حلوين حتى. Next اللي بعده مستر فغلافل. بندورة بندورة بغا بندورة بغا. بندورة بغا. Next اللي بعده ماندالينا. Good evening. Good evening. انت بتعرف انجليزي؟ Yes sir. انت بتعرف فرنساوي؟ Oui monsieur. انت بتعرف اسباني؟ Sí señor. انت بتعرف روسي؟ Да, хорошо. انت جاي بمثل بفيلم. لا انا جاي اترجم لك عشان تقدر هيك تتفاهم مع الممثلين العربيين. يا سلام، حلو كتير. صح. انت بعرف بترجم get out from here؟ اطلع من هون. حلو، اطلع من هون. صح، اطلع من هون. صح. حلو، انت اطلع من هون. هيك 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 بيقولوا، انت اطلع من هون. انت اطلع من هون. Next اللي بعده توتي. مرحبا مرحبا مرحبا، أنا توتي. مرحبا مرحبا مرحبا، أنا توتي. مرحبا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. انت اسمك ايش اسمك؟ مين انا؟ ايوه انت. انا توتي. توتي. انت شو بعرف بعمل؟ انا؟ انت. انا بعرف اعمل كثير اشياء. انا بعرف اطبخ شكشوكه وعجه وبطاطا ولبن امه ودوالي وجلباطه. stop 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 stop. انت بعرف بيمثل فيلم؟ احنا بيمثل فيلم. بيمثل؟ فيلم. مين انا؟ طبعا انت. انا بعرف امثل وبعرف كمان اخرج. تعال تعال. يلا ضحكنا، اعمل اشي بضحك. انا بضحك؟ انا مش بضحك. طب انت ببكي، ابكي. انا مش ببكي. طب انت بصرخ، صرخ. انا اصرخ؟ طيب عملنا دبوس اعدام. انا بعمل دبوس اعدام؟ انت بيطلع برا. انا؟ برا. برا. لك بعد اعمل بيتزا. بيتزا واخد سباجيتي. بعرف كمان الف دوالي. دوالي. انا مش بعمل فيلم، انا مش بعمل فيلم. بعرف اعمل سلطه. بغا. وبعرف كمان اعمل هيك. next اللي بعده فوزي موزي. اهلا وسهلا. ايه اهلا وسهلا. ايه مرحبا عمي. ايه ابو اكشن، مع انه انت مش عمي يعني، بس مرحبا. اهلا. اهلا اهلا اهلا. انت ايش اسمك؟ انا؟ ايوه انت. إيه انا اسمي فوزي موزي. فوزي موزي حلو كتير. طبعا. انت بيعرف بيمثل؟ طبعا انا بعرف امثل بكل شيء، امثل. انا ممثل. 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 انت بيعرف لغات اجنبي؟ طبعا لغات، انا بعرف كل لغات العالم امثل فيها. ها؟ شوف علي علي انت علي، واللغات كلها علي علي علي. خيلو خيلو. إيه بيقولوا بالفلسطيني إيه مالك خيا. إيه بيقولوا إيه بالسوري بيقولوا شو بك، وباللبناني بيقولوا شو بيك، وبالمصري بيقولوا ايه اللي جراك، قصدي ايه اللي جرالك. يا سلام. إيه يعني علي انت علي، واللغات يعني كلها علي. بعرف لغات عربية كلها. طبعا ابو اكشن، طبعا عمي ابو اكشن، طبعا. وبالعراقي وبالعراقي وبالتونسي وبالخليجي وكل شيء. يا سلام. فوزي موزي ذكي، انا فضحه العقل. شو كمان؟ بقولوا بالفلسطيني فلسطيني ورجيني ارض كتافك. بالمصري بيقولوا اغرب عن وشي، مش عايز اشوف وشك هنا تاني. طيب okay. فاهم؟ فاهم فاهم فاهم. لا مش فاهم ولا شيء، مش فاهم شو مالك، شو بدك مني اعمل يعني؟ اطلع برا. بس ليه يا فندم؟ يعني اطلع برا. ليه يا باشا؟ قلت برا يعني برا. بس ليه؟ انت عايز مني ايه يا باشا؟ انت عايز مني ايه؟ انا فوزي موزي. انت بدك ايه؟ شو بدك ايه؟ انت جرك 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 ايه؟ جرك ايه؟ اطلع برا. برا. طيب برا، مع انك مش عمي. next اللي بقى وينه؟ جيبوا لي اياته. وينه مستر اكشن؟ انت مستر اكشن؟ انا مستر اكشن. انت مين انت؟ انا مين؟ انا ام كريم. مين ام كريم؟ جارة فوزية، جارة الهنية. مين فوزية؟ جارة الهنية. شو انت جاي تعمل انت؟ شو انا سمعت انك انت منادي على تيتا فوزية ومفشة عن ام كريم؟ ام كريم مش ام كريم. يلا اطلع برا. مستر فاشن، مين يفكر حالك انت؟ ها؟ اطلع برا. مستر فاكشن. برا. مين هذا؟ next اللي بعده بطيخة. اهلا وسهلا. انت بدك بيصير ممثل؟ أنا الملكة هون، أنا. يا حبيبي فيلم هذا ما فيش ملكة. بفهمش إشي، أنا الملكة، الملكة بطيخة، أنا. يا حبيبي ما فيش ملكة، يعني ما فيش ملكة. أنت مطرود. أنا مطرود؟ أنت مطرود. برا برا. أنت برا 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 برا. اللي بعده. مبلشين. حطي لي توست، حطي لي مي للقهوة. طيب شو كان جوا متذكر؟ فتحان. انتوا كمان حابين تنبسطوا زيي؟ كل اللي عليكم نزلوا تطبيق غرفة ونص. مكملين. اي اي اي. راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.